On y est. Non, non. Non. Non, dégueulasse, non. Oh. صباح الخير، j'espère que راكم ملاح، j'espère que رقدتو مليح. جمعة مباركة. ما ça va ça va، الحمد لله لحقنا très bien. لحقنا برك le petit souci c'est que ما كانش كاين ال réseau وهذا وين طلق، ما عندوش بزاف. درت لكم les stories تاع من قبل. شنو دوكا راه حابطين البحر. زادوني اي ماما، انا لابسين le maillot، كريشه راهي خارجه. اي oui oui، par contre البحر راهو يا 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 البحر راهو معمر او ففه الغاشي. Je m'attendais pas كاين les jet skis. On dirait pas que رانا fin septembre قريب octobre. Voilà voilà. Bref، انا نروح لكم دوكا نروحو نرفدو دوزانا باجاجنا ونهبطو. هيا à tout. جادوني اوراق بالنوم والبحر راهو صافي. السلام عليكم. البحر قبل كنا نعومو، y avait plein de petits poissons هكذايا. قالت لي، قلت له كان غير جبت ال GoPro، mais bon معليش. En tous les cas الماء راهو يشهي هايل. Bon bah حنا طالعين و bien sûr نسيت sachet اللي نحط فيه الزبل، mais c'est pas grave، حطيت فلوس وتاع جاد، donc راني حاطه فيه des gobelets تاع لاتاي و la couche تاع جاد. Donc ما تخلوش les couches تاعكم في البحر. Voilà، c'est كل واحد يدير حاجة يرفدها هكا باش بلادنا تقعد نقية، parce que بلادنا صح شابه. شوفوا comme c'est beau، c'est trop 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 beau. C'est bon، هذا وين طلعنا من البحر و يا كي لا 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 لا، coucou toi. اي ما يحلبوش كاع القطوطه تاع هنا والو. Eh oh minou minou، جاد viens voir le chat. والو ما حلبناش كاع. Bon c'est pas grave، نعاودو نجوز encore une fois على الاخ العزيز. شوفوا واش درت لنا ماما، مسفوف بالجلبانه، sachant que ما فطرناش parce que ما فطرناش حتى ل 12 وما لحقناش بكري. Et donc regardez-moi ça، j'adore هاد la vue. مسفوف بالحليب parce que ما كاش اللبن، مع sèche-linge bien sûr تاع ماما. هذا ما فهمتش حطاتو في la vue هكذا en face. Mais bon معليش.